والله غبي، اشترى التالي بلب. Hi. شنو هي؟ Hi. هاي لو ذي؟ Hi عمو، يعني hello. Hello. إيه. Hello بعد اخوك، hello. Hello. عندك جيلاتين؟ جيلاتين شنو؟ جيلاتين. يعني هيك شيء مثلا؟ هذا؟ لا، مو هذا. انا ايش رايك؟ تعال بعد شتري. تفضل يا ابو يا ظهري. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ الصغار؟ لا حبيبي، هاي مال كبار. انت دزوك حفاظات مال صغار؟ اي. ترجع رجع. زين، يا هي مال صغار. عندك Comfy Baby. Comfy Baby. اي. Okay، هاي عود اخذها. وتاخذها؟ اي. بعد شو تريد؟ عندك Softacil؟ شنو هي؟ Softacil. الاكل ينشرب هذا ابوي؟ لا، هاي شيره. شنو هي؟ شيره. شيرة. اي. عيني، عندك ذنيك شيرات هواي، شوف يا هن اللي تريد منها. هي هاي. Soft شكل. Softacil. بس شنو بويا التسل لا. التمنين. Softacil، هسه عود اخذها. اي، عد اخذ انت وخلصها عليك. هاي شنو هاي؟ بويا، هاي صعادات مال اطفال. هاي تنوير. تنويرات. بس هذا ايش طويل؟ هو طويل، كل ما يطول يذب اكثر. الصعادات. لا، ما okay، حلو. ما حلو؟ حلو، okay. Okay، بعد ابوك، انت تحكي، انت تمضمض، فهمني هسه شو تريد؟ اريد فستق. شو تريد؟ فستق. فستق؟ ايه. ما عندنا فستق. ليش؟ شنو هو هذا الفستق؟ يمكن شنو؟ فستق. ما هذا قصدك؟ فستق. لبيا. هذا اللي يتكيل. فستق، اي، موجود عندنا. موجود؟ اي. خوش، او داخله. خلصتها علي، عود تاخذ. اي، لا، اخذ ان شاء الله. بعد. عندك شيبسيكو؟ شيبسيكا؟ اي، كله يدلع نفسه. شنو؟ كله يدلع نفسه. مو انت جاي تتحكى، غير نفتهم هسه انت شيبسيكا. شيبسيكو. شفت هاي شباسه يمك هواي، شيبسيكا شنو انت؟ Okay، نسحب واحد منهم. بعد. بعد دورة عادي. بعد حشاش انت؟ اي، عاجبك راني. بعد ابوك، انت تحشش على واحد بقد ابوك؟ إيه. ما تحترم نفسك ولا؟ لا عمو، عجبك انا بالتحشيش. يعني تدفعني جيش بيتنا، ما نشوفه قوي وضعيف. اي. عجبك بالتحشيش راني، اعطيك وحده. اعطينا وحده بابا. اسمع، هاي النقطتين. يلا. يوم واحد صار اثنين. اليوم واحد صار اثنين. اي. وصار لك نصف ساعة ما نشتري منه شيء، جنيت ما اشوفك هسه جوا الواحد شلون راح يصير اثنين؟ ليش عمو؟ هسه شنو شوفك. قصدك؟ لا عمو. تعال. شنو شفتني مملة والناس اللي كثير كل اليوم. انت تجبرنا على كتك كل فيديو. لا. نعم، الله عليك، تعال. وخر وخر. تعال. وخر.